السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ن partager معكم واحد المحل اللي زوين بزاف، محل خاص بالنساء، بالبنات، شي حاجة راقية، موديلات ولا اروع والثمن مناسب جدا. بالنسبة للمحل، الاسم ديالو نامو شوب، شي حاجة زوينة، عندها بزاف ديال الحوايج اللي غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. بالنسبة لهذا المحل فيه الحوايج كيف قلت لكم خاصين بالنساء بالبنات، شي حاجة زوينة راقية، كيف كنقولوا بياسات ما دايرين الصراحة، شي حاجة زوينة. بالنسبة للمحل بالضبط غادا نخلي لكم البلاصة بالضبط في الاخر ديال la vidéo، النعت غادي يكون واضح، غادي نوريكم يعني البلاصة تمشوا لها نيشان، فقط تبعوا معايا la vidéo من الاول حتى الاخير هكا باش تكتشفوا البلاصة اللي فيها هذا المحل اللي عندها بياسات زوينين وعندها سيكان ولا اروع، موديلات خطيرة البنات، تكونوا اكيدين بانكم ما غاديش تلقاوهم في بلاصة اخرى. بالنسبة للمحل فيه l'ensemble، فيه الكيطمات، فيه الفراشات، فيه قفيطنات، فيه العبايات، فيه بزاف بزاف ديال الحوايج زوينين. اما تجينا البنات راه الانواع والاشكال الالوان مختلفة بزاف بزاف ما يتشاف البنات في هاد البوتيك اللي partagé ت معاكم. غادي نشارك معاكم حتى الكيطمات ملبوسين تشوفوا كيفاش كيجوا زوينين راقيين، بزاف الالوان بزاف الاشكال. هكا البنات اللي كيديروا الفولار والبنات حتى اللي ما كيديروش الفولار، اي حاجة بغيتوها غتلقاوها في هذا المحل اللي partagé ت معاكم. بالنسبة للمحل البنات، كاين في شارع الرباط، كتموا هابطين مع شارع الرباط، على ايدكم اليمنى غادي تلقاو قصاريه، هذيك القصاريه غتدخلوا ليها وغادي تلقاو المحل ديال نامو شوب. بالنسبة للنعت البنات بالضبط غادي نخليه لكم في اخر la vidéo. هنايا حاولت انا ن partager معكم حتى الاثمنه. بالنسبة للاثمنه راه مناسبة ودايره واحد ال solde اللي هو زوين بالنسبة للبنات اللي باغيين يتقداو العيد اولا يتقداو السيدات البنيات ديالهم، فاثمنه مناسبة، اثمنه رائعة، اثمنه ابتداء من 79 درهم. جبت لكم هاد la vidéo في هاد المناسبة باش حتى نتوما تمشوا تقداو وتاخذوا لوليداتكم اولا لريوسكم. عندها l'ensemble خطير البنات، جاكيطات، تريكوات، يعني اي حاجة كطيح لكم في البال عندها. بالنسبة للاثمنه نعاود نقولها لكم البنات، اثمنه مناسبة جدا. كنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم ونخليكم باش تكتشفوا معايا بالضبط اشنو كاين في هذا المحل وتاخذوا فكرة. وكنتمنى تمشوا تقداو وتستافدوا من العروض اللي دايرة نامو شوب في المحل ديالها.